إذا بالنسبة لليوم إن شاء الله سوف نتطرق إلى جزء آخر من الشبكات، وهي الإي بي أدريس أو الأي بي أدريس أو الأدريس إي بي أو عنوان أي بي. إذا بالنسبة لهاد أدريس إي بي أو الأي بي أدريس أو عنوان إي بي، إذا تسميات بعدة لغات. إذا بالنسبة لهاد الأدريس إي بي، هاد الأدريس إي بي تميز لنا أي شيء مرتبط بالشبكة. مثلا لدينا بيسي مرتبط بالشبكة، مثلا لدينا تليفون مرتبط بالشبكة لديه أدريس أي بي، لدينا مثلا ريسيبتور ساتيليت لديه أدريس إي بي اللي يرتبط إلى السيرفر إلى غير ذلك. إذا الأدريس إي بي هي واحد الإليمون اللي هو أونيك، يعني ميمكنش نلقاو على الشبكة جوج ديال الأشياء مرتبطة بالشبكة لديها نفس الأي بي أدريس أو نفس الأدريس إي بي. إذا كل حاجة عندنا في الريزو أو في الشبكة عندها أدريس إي بي أونيك. يعني إلا خدينا مثلا الريزو انترنت، إلا خدينا العالم كامل كاع لي زورديناتور أو لا لي زيليمون اللي هما كونيكتي لهذا الريزو انترناسيونال، غنلقاو شاك إليمون عنده أدريس إي بي وحدة في العالم كامل. يعني الأدريس إي بي دايره بحال الأدريس ديال مثلا ديال المنازل ديال الدار، صحيح. دونك بالنسبه للادريس ديال الدار كنلقاو لادريس الي اونيك في العالم كامل، يعني ما يمكنليش نلقى جوج ديال او ثلاثه ديال غير جوج ديالهم عندهم مثلا في نفس الادريس اي بي، صحيح. دونك لادريس اي بي الي اونيك بور شاك اليمون ديال لو ريزو ديالنا. يعني الا خدينا لي زورديناتور ديال لو ريزو غنلقى شاك اورديناتور عنده لادريس اي بي اونيك ديالو. اذا فاش كنهضروا في لي ريزو كنا هضرنا على جوج انواع ديال لي ريزو. هضرنا على الريزو اللي هو réseau, les réseaux ou le réseau local, وهضرنا على الريزو ديستون. يعني فاش كنهضر على الريزو ديستون كنهضر على الريزو انترنت. بالنسبه للريزو لوكال غنلقى لي زادريس ديال لي زورديناتور في الريزو ils sont uniques. ما يمكنليش نلقى مثلا جوج لي زورديناتور، مثلا غنلقى هذا وهذا عندهم نفس لادريس اي بي. كذلك بالنسبه للريزو انترنت، بالنسبه للريزو انترنت كاع لي زيليمون اللي هما كونيكتي للريزو انترنت غنلقى شاك اليمون عنده اون ادريس اي بي اونيك في العالم كامل. اذا لادريس اي بي كتميز لي ان اليمون اللي هو كونيكتي لو ريزو، كو سوا لو ريزو لوكال كو سوا لو ريزو ديستون. هاد لادريس اي بي الي اونيك بور شاك اليمون دو ريزو. كيما قلت ما يمكنليش نلقى جوج لي زيليمون عندهم نفس الادريس اي بي. دابا بالنسبه لهاد لي زادريس اي بي كي داير الشكل ديالهم. دونك بالنسبه لادريس اي بي عندنا واحد لا سويت نيميريك متتاليه عدديه اللي كتكون من 4 ديال لي زوكتي، 2 3 4 ديال لي زوكتي. دونك هاد 4 ديال لي زوكتي مفروقين بواحد لو بوان. كاين اللي غيقول لي شنو هو هاد الاوكتي. تو سامبلومون بالنسبه للاوكتي هو واحد. دونك فاش كنهضروا على الاوكتي فاش كنهضروا على الاوكتي كنهضروا على لانفورماسيون، على المعلومه. اذا فاش هضرنا على البينار كنعرفوا ان البينار فيه جوج الارقام، فيه 0 وفيه 1. تنقول هذا اولا عندي البيت هو la plus petite unité de mesure de l'information، يعني أصغر وحدة لقياس المعلومة. كما عندنا الكيلومتر، عندنا الليتر، عندنا الاتموسفير، عندنا أي حاجة كنوزنوها، أي حاجة عندها واحد الوحدة ديال القياس ديالها. إذا حتى بالنسبة للمعلومة أو للانفورماسيون عندها الوحدة ديال القياس ديالها اللي هي البيت. دونك 0 في البناء سي ان بيت والان سي ان بيت، صحيح. دونك بالنسبه فاش نهضروا على الجرام مثلا عنده القواسم ديالو، او الكيلوغرام عنده القواسم، عنده الهكتوغرام والديكاغرام والجرام والديسيغرام والسنتيغرام والميليغرام اي انسي دو سويت. الكيلومتر كذلك، الكيلومتر، الهكتومتر، الديكامتر، المتر، السنتيمتر، الديسيمتر، الميلي اي انسي دو سويت، صحيح.
اذا حتى بالنسبه للبينار باش يوليو عندنا دوك القواسم ديالو خدينا جوج لي زيليمون، خدينا البيت وخدينا لوكتي. دونك فاش كنهضر على ان اوكتي كيساوي لنا 8 لي بيت. يعني مثلا خدينا اون سويت ديال لي زيرو لي 1، خدينا مثلا 1 0 1 1 1 0 1، هذا تنقدر نقول عندي 8 لي بيت، اولا تنقول عندي ان اوكتي. سي بون فوالا. هذا غير باش نشرحوا شنو هو لوكتي. دابا فاش نرجع لادريس اي بي، لادريس اي بي كتقدر تكون عندي بالشكل التالي. غيكون عندي مثلا ناخذوا هاد لاكلاس غنوليو لها 192 168 0 1. اذا هذه سيت اون ادريس اي بي. كتلاحظوا معايا لا سويت هنايا، عندي هنايا 4 ديال لي سويت نيميريك اولا لي زاليمون نيميريك. دونك هنا خدينا هاد لي سويت نيميريك خديناهم بالديسيمال. شنو هو الديسيمال؟ الديسيمال هو لو سيستيم دو نيميروطاسيون اللي كنا كنستعملوه في البدايه كنتعلموا لو كالكول، يعني فيه 0 و 1 2 3 و 4 و 5 و 6 و 7 و 8 و 9. صافي دير فاش تنبغي نقول عندي مثلا لو نومبر 10 تناخذ اون كومبينيزون دو نومبر اللي هو لو 1 اي لو 0. فاش نقول عندي مثلا 335 تناخذ لو 3 لو دوزيام 3 اي لو 5. Ça veut dire la base des nombres كاملين هو هذا السيستم دو نيميروطاسيون اللي سميناه السيستم دو نيميروطاسيون ديسيمال، فيه 10 فالور من 0 حتى ل 9. صايي. دابا بالنسبه لادريس اي بي علاش تناخذوها بهذا الشكل هذا؟ لحقاش حنا ولفنا كنستعملوا لو ديسيمال، دونك سي بلو فاسيل دو مانيبيولي دو بارلي دو ديسيمال كو دو بارلي دو بينار. صايي. دابا فاش ندخلوا في لي زادريس اي بي اوتوماتيكمون كاين جوج لي زيليمون، جوج لي زونتيتي اللي كيحدوا لي كتكون عندي لادريس اي بي في لو ريزو، وكيكون عندي سكون نابيل لو ماسك دو سو ريزو. دونك هاد لو ماسك دو سو ريزو شنو هو؟ تو سامبلومون سي اوسي اون سويت نيميريك دو 4 اوكتي، وهاد لا سويت نيميريك ديال لي 4 اوكتي elle accompagne l'adresse IP. حنا غنشوفوا شنو هما لي كلاس دادريس. دونك شاك كلاس دادريس عندها لو ماسك دو سو ريزو ديالها. نورمالمون عندي 5 ديال لي كلاس دادريس، حنا كنخدموا ديما كنخدموا ب3 ديال لي كلاس دادريس. لي دو كلاس اي سون ريزيرفي. دونك اون فا ديتايي هاد لي كلاس دادريس. دونك بالنسبه لو ماسك دو سو ريزو غناخذوا ليكزومبل ديال هذا ونشرحوا بالبال. سي 255.255.255.0. Donc, بالنسبة لهنايا هذه سي لا كلاس دادريس، باردون سي لو ماسك دو سو ريزو ديال هاد لادريس اي بي. فوالا. إذا اللي خصنا نعقلو عليه هنايا سي كو بالنسبة للريزو عندنا جوج لي زيليمون. لو بروميي إليمون سي لادريس اي بي اللي كتكون بهذا الشكل هذا، والدوزيام إليمون سي لو ماسك دو سو ريزو. دونك غادي نشوفو بالنسبة لهاد لي ريزو اللي عندنا. إذا مثلا تنهضرو على سكون نابيل لو ريزو ديستيناسيون. دونك عندي دابور دونك عندي لادريس اي بي، عندي لو ماسك، وعندي l'adresse أولا l'adresse du réseau de destination أولا tout simplement تنسميو le réseau de destination. دونك شنو كنقصدو بهاد لو ريزو دو ديستيناسيون؟ tout simplement قلنا كتكون عندي لادريس اي بي، مثلا خدينا هاد لادريس 192.168.0.1. دونك هاد لابارتي اللي عندنا من هنا لهنا وهاد لابارتي اللي عندنا لهنا لهنايا، هادي كتسمى لابارتي ريزو، وهادي كتسمى لابارتي ماشين. شنو كنقصدو بهاد الشيء هذا؟ تو سامبلومون ان هاد الجهه اللي فيها 3 ديال المتتاليات العدديه اولا 3 ديال لي سويت فاقين بهاد جوج لي بوان، هادي الجهه اللي كتحدد لنا الريزو اولا جهه الشبكه اولا منطقه الشبكه اكسيتيرا. هاد الشيء كتحدد لنا
لا بارتي ماشين يعني لي زورديناتور اللي عندي في الريزو اولا لي ماشين اللي هما كونيكتي في الريزو تقدر تكون واحد تقدر تكون جوج تقدر تكون ثلاثه اي انسي دو سويت. دابا خصني نعرف انا هذا لو ريزو هذا منين كيبدا وفين كيسالي لحقاش ما يمكنليش انا نطلع على الريزو نقول بقى غير نعطي في لي زادريس اي بي ديريكتومون. لا، لي زادريس اي بي عندهم واحد البلاصه فين تيبدا واحد لادريس ديال الديبي وواحد لادريس ديال لافان في لو ريزو. دونك خصني نعرف لو ريزو دو ديستيناسيون شنو هو ومن لو ريزو دو ديستيناسيون غنخرجو شحال من اورديناتور ولا شحال من ماشين تقدر تكون عندي في داك لو ريزو. دونك اول حاجه تيخصني نعرفها باش انني نجبد هاد لو ريزو دو ديستيناسيون تيخصني نعرف لادريس اي بي اولا وحده من لي زادريس اي بي وتيخصني نعرف لو ماسك دو سو ريزو. كي عرفت هاد جوج لي زيليمون تيمكن لي نعرف لو ريزو دو ديستيناسيون تيمكن لي نعرف حوايج اخرى اللي غنشوفو من بعد. دونك الا خدينا لادريس 192 168 01 وخدينا الماسك سو ريزو ديالي اللي هو 255 255 255 0 صاي. دونك عندي لادريس اي بي وعندي الماسك. دونك تيمكن لي نخرج لو ريزو دو ديستيناسيون. دابا هاد لو ريزو دو ديستيناسيون كي غادي ندير نخرجو تو سامبلومون غادي ندير هاد لادريس هادي اولا هاد جوج لي زادريس عندي بلو ديسيمال يعني بلا باز دو نيميروطاسيون ديسيمال تيخصني نردها للبينار. فوالا دابا تنجيو لهاد علاش لو بينار باسكو لو بينار هو اللي تيفهم لورديناتور ولو بينار هو اللي تيفهم لو ريزو ديالنا صايي. هاد لو ديسيمال تنستعملو غير حنا باش نعرفو نمانيبيلو لو ريزو وتيستعملوه حوايج اخرين باش يديروا لنا التراديكسيون اللي انا باش نفهم. دونك شنو كندير غادي ناخذ لادريس الاولى اللي هي 192 168 01 هذه الديسيمال. دابا غادي نردها للبينار. دونك الا بغيت نردها للبينار شنو كندير وريكم غير لا ميثود غناخذ 192 وحده غنبقى نقسمها على جوج حتى تولي انديفيزيبل باغ 2. دونك 192 على جوج دونك فوالا. دونك عندنا هنايا 96 على جوج صافي. دونك عندي صافي 4 صافي 16 سي زيرو. عندنا على جوج صافي 24 كتبقى لنا زيرو. على جوج صافي صافي 12 كتبقى لنا زيرو. على جوج صافي 6 كتبقى لنا زيرو. على جوج صافي 3 كتبقى لنا زيرو. على جوج صافي 1 تيبقى لنا 1 صاي. دونك هنا لو نومبر 1 il est indivisible par 0 باردون par 2 يعني ممكنليش نقسم واحد على جوج. دونك شنو غادي ندير غناخد لي نومبر بهذا الشكل غنبدا من هنا. دونك غيعطيني 1 1 0 0 0 0 0 0 شحال من 0 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 فوالا. دونك عندي هنايا شحال عندي من بيت عندي 1 2 3 4 5 6 7 8. دونك هنا عندي ان اوكتيل. دونك 192 إلا خدينا 192 في البينار هي 1 1 1 2 3 4 5 6 فوالا. دونك هاهي 192. دونك غنعاود ندير لا كونفيرسيون من 168 dans la même méthode. Donc 168 divisé par 2 غتعطينا دونك غتعطينا 16 غتعطينا 2 fois 4 8 دونك غتعطينا هنايا 84 divisé par 2 غادي تعطينا دونك عندنا لو 4 وعندنا 2 صافي 0. على جوج غتعطينا 2 غتعطينا 1 صافي 0. على جوج غتعطينا 10 غادي يبقى لنا 1 هنايا. على جوج غتعطينا 5 غيبقى 0. على جوج غتعطينا جوج غيبقى 1. على جوج غتعطينا 1 غيبقى 0. كناخد لو نومبر يعطينا 1 0 1 0 1 0 0 0 جوج 4 6 8 يعني غتعطينا 1 0 1 0 1 3 ديال الأصفار. إذا بالنسبة للصفر
1 2 3 4 1 2 3 4 صافي. بالنسبة للواحد غادي ناخدوه دونك يعطينا غادي نكملو السليك هنايا غيعطينا 0 1 2 3 4 1 2 3 4. إذا واحد هو 1 0 صحيح. إذا هنا خدينا هاد المتتالية هادي. دابا إلا جينا ناخدو العدد الثاني اللي هو 255 255 255 0. إذا بالنسبة لهذا هو أكبر عدد اللي عندي يمكن ندير لا كونفيرسيون يعطيني 1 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 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 باردون الأصفار هنايا. إذا عندنا هنايا 1 2 3 4 5 6 7 8. إذا شنو غادي ندير هنايا؟ غندير ما يسمى لو اي لوجيك. دونك شنو هو لو اي لوجيك؟ هي عملية الضرب بالنسبة للبناء. إذا غيعطيني 1 في 1 1 1 في 1 1 1 في 0 0. دونك نكملو هنايا كلشي غنكملوه أصفار. إذا 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8. عندنا 1 في 1 1 1 في 0 0 1 في 1 1 0 1 0 0 0 4 4. إذا هذه 0 0 0 0 0 0 4 4 4 4 1 2 3 4 2 4 6 8. إذا بالنسبة لنا 1 2 3 4 5 6 7 8. فوالا. إذا بالنسبة لهذا العدد هذا بالبناء نقطة بناء بناء بناء. إذا شنو غيعطيني هذا العدد هذا؟ إذا واحد واحد الأصفار كتلاحظوا هو 192 192. بالنسبة للعدد الثاني 1 0 1 0 1 3 تزاويات 1 0 1 0 1 3 تزاويات هو 168. بالنسبة للعدد الثالث هو 0 وبالنسبة للعدد الرابع هو 0. فوالا. إذا بالنسبة لو ريزو دو ديستيناسيون هو هذا هو اللي فيه 0 في الآخر. إذا هاد العدد هذا 0 أو هاد لادريس هادي هي اللي كتحدد لي على اش من ريزو غادي نخدم. دونك لقينا هنا لو ريزو. دابا بالنسبه لهنايا شحال من ادريس كاينه في هذا الريزو، شحال من ادريس جو في اتريبيي صحيح. دونك تنعرفوا ان بالنسبه لاكبر عدد عندنا النيفو ديال الريزو ديالنا هو 255. هو يعني في الادريس سي 255 هو لو ماكسيموم. دونك لي زادريس منين كيمشيو من الصفر حتى ل 255. الا خدينا هاد النومبر هذا 255 وزدنا عليه هاد الصفر هذا دونك لو نومبر دادريس اللي كاينين هو عدد الادريس اللي كاينين هو 256 صحيح. دونك بالنسبه لهاد لادريس الثانيه قال لي عندي اللي هي 256 كتسمى اون ادريس ريزيرفي. فوالا. دونك شحال غيبقى عندي من ادريس؟ غيبقاو عندي 254 ادريس. الا خدينا لادريس الاولى اللي فيها الزيرو يعني 192 168 00 هذه كتسمى لادريس دو ريزو دو ديستيناسيون. وإلا خدينا لادريس لادريس 255 صحيح اوتوماتيكمون اشنو غتسمى؟ غتسمى لادريس دو ديفوزيون يعني 168.0.255 هذه كنسميوها ادريس دو ديفوزيون. شنو كنقصدو بلادريس ديفوزيون؟ يعني الا بغينا نصيفطو واحد الميساج لي زورديناتور كاملين اللي كاينين في الريزو كنصيفطها في هاد لادريس هادي اوتوماتيكمون كتمشي لي زادريس دو اولا كتمشي لي زورديناتور ديال الريزو
كاملين. دونك قلنا هنايا عندنا بالنسبه للريزو ديستيناسيون هو هذا. هنا لا ميثود دو كالكول كنديرو لو اي لوجيك. قلنا لو اي لوجيك هو الفوا لا ملتيبليكاسيون. دونك اول حاجه كندير لا كونفيرسيون لادريس اللي عندي البينير، وكنعاود ندير لادريس دو كونفيرسيون، كندير لا كونفيرسيون لو ماسك دو سو ريزو حتى هو البينير، اي اوتوماتيكمون كندير لو اي لوجيك تيعطيني لو ريزو دو ديستيناسيون. دونك دابا بالنسبه لهنايا قلنا باش نلقى لو ريزو، باش نلقى لو نومبر دادريس اللي عندي، دونك تنبدا من زيرو يعني من لادريس دو ديستيناسيون حتى لادريس فينال اللي عندنا في لو ريزو اللي سيسكو عندنا 255 ميمكنناش نفوتوها صحيح. دونك فاش كناخذ هذا النومبر كناخذ 255 كنزيدو عليها الزيرو اوتوماتيكمون كتعطينا 256 ادريس. بالنسبه لهاد 256 ادريس الى حيدنا لا بروميير ادريس اللي هي لادريس دو ديستيناسيون اللي هي لو ريزو دو ديستيناسيون اللي هي الاولى، دونك اوتوماتيكمون شحال كتبقى لي 255 ادريس. اذا بالنسبه ل 255 قلنا لا بروميير او لا بروميير ادريس هي الريزو دو ديستيناسيون. 255 سي لو ريزو دو ديفوزيون، سي اون ادريس ريزيرفي. دونك شحال كيبقى ليا؟ كتبقى ليا 254 ادريس. صافي دير ان هنايا يمكن لي نمشي حتى ل 254 ادريس، يعني 192 168.0.1.0.2.3.4 حتى البوان 254 صحيح. فوالا دونك هذا بالنسبه لي زادريس دو ريزو اولا لي زادريس اي بي و لو ماسك. وكي كندير نحسب لو ريزو دي ديستيناسيون كي كندير نلقاه، و بيان سور لو ريزو دو ديفيزيون او لادريس دو ديفيزيون ديما كتكون لا 255 هي لادريس دو ديفيزيون. يعني واخا كيتبدل عندي مثلا هنايا لا بارتي ريزو يعني هادي سورتو هادي، الا تبدلات عندي ديما كتبقى 255 هي لادريس دو ديفيزيون. فوالا اذا دابا غادي نهضروا شويه على براتيكمون هادشي اللي شفنا دابا. يعني مثلا عندي واحد لو ريزو فوالا، دونك فيه واحد لو نومبر ديال لي ماشين، مثلا هنا فيه 4 ديال لي ماشين. دونك سي ان ريزو اللي مثلا عندنا ان سويتش هنايا ainsi de suite. Donc le 1, 2, 3 و 4 صحيح. دابا باغ اكزومبل الا خدينا لورديناتور الاول نقدر نقول عنده لادريس 192.168.0.1. Donc le masque ديالو غيكون 255.255.255.0. الا خدينا لورديناتور الثاني غيكون عندنا مثلا 192.168.0.2 لو ميم ماسك. غيكون عندي 3 192.168.0.3 ميم ماسك. ولا كاتريام غيكون 192.168.0.4 لو ميم ماسك que ce réseau. طيب فوالا دونك هنا بالنسبه لي زادريس اي بي وبالنسبه للماسك ديال لو سو ريزو.